اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، تحب العفو فاعف عنا، تحب العفو فاعف عنا. عفوك يا كريم، عفوك، عفوك يا رحيم، عفوك، عفوك يا غفار، عفوك. ويا خالقنا ويا مالكنا ويا رازقنا، عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك. اللهم لك الحمد كله، وبك آمنا ولك أسلمنا وبك خاصمنا. أن تغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا، أن تغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا. أنت المقدم وأنت المؤخر، وأنت على كل شيء قدير. يا إله العالمين، يا مجيب الدعوات، اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم، أنت الله لا إله إلا أنت، أنت حي قيوم، أنت حي قيوم، لا تأخذك سنة ولا نوم، ولك الحمد أنت الله لا إله إلا أنت، أنت أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض، ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض، ولك الحمد أنت خالق السماوات والأرض، ولك الحمد أنت فاطر السماوات والأرض، ولك الحمد أنت بديع السماوات والأرض. إلهنا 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 ويا مولانا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم وفقنا أن أعمل صالحا، اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم ونتوب إليك ونتوب
ونتوب إليك ونتوب إليك ونتوب إليك. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفراتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم، ونسألك الفوز بالجنة ونسألك الفوز بالجنة والنجاة من النار والنجاة من النار يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وأعتق رقابنا من النار وأعتق رقابنا من النار يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين يا ذا المن والعطاء. وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير بيدك الخير بيدك الخير. إنك على كل شيء قدير يا حنان يا منان يا حنان يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن. اللهم إنك عفو كريم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا تحب العفو فاعف عنا تحب العفو فاعف عنا. عفوك يا كريم عفوك عفوك يا رحيم عفوك عفوك يا غفار عفوك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا تحب العفو فاعف عنا تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين. اللهم اغفر لنا في ليلتنا هذه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس يا رحيم يا الله يا رحيم يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله يا غفار يا الله يا ستار يا
ونحن عبادك. اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا في ليلته أجمعين. اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا في ليلته هذه أجمعين. اللهم كما بلغتنا في شهر رمضان بلغنا ليلة القدر، بلغنا ليلة القدر. اللهم كما بلغتنا في شهر رمضان بلغنا ليلة القدر. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا وإيمانا كاملا ويقينا صادقا وتوبة قبل الموت. اللهم إنا نسألك توبة قبل الموت وراحة عند الموت، ولا تعذبنا بعد الموت برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين، اللهم لا تردنا خائبين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين يا شافي الأمراض، اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين والمسلمات الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم عافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم أدخلهم الجنة الفردوس، اللهم أدخلهم الجنة الفردوس وأعذهم من عذاب القبر ومن عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم انصر الجهاد والمجاهدين، اللهم انصر الجهاد والمجاهدين، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، في كل مكان. اللهم انصرهم واحفظهم وثبت أقدامهم. اللهم انصرهم نصرا معزرا وافتح لهم فتحا مبينا، وافتح لهم فتحا قريبا يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا رب المستضعفين.
اللهم نج إخواننا المسجونين بسجن الكفار. اللهم نج أميرنا، اللهم نج أميرنا من سجن الحصار. اللهم احفظ أميرنا، اللهم احفظ أمير المجاهدين برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت القوي ونحن الضعفاء. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، ونحن الفقراء، ونحن الفقراء. اللهم افتح لنا أبواب الجنة. اللهم افتح لنا أبواب الجنة في هذه الليلة الشريفة. اللهم افتح لنا أبواب الجنة في هذه الليلة الشريفة يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب الموحدين. اللهم اجعلنا من أهل الجنة، اللهم اجعلنا من أهل الجنة ولا تجعلنا من أهل النار. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم لا تقتلنا بعذابك ولا تهلكنا بعذابك، وعافنا قبل ذلك. اللهم تقبل منا، اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا قيامنا، اللهم تقبل منا دعانا، اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر لنا ولوالدينا واغفر لنا ولوالدينا، واغفر لنا ولوالدينا، واغفر لنا ولأساتذتنا منهم أجمعين، الأحياء منهم والميتين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.